والله العظيم ربنا يعلم ربنا. عماد عامله يا حاج؟ عامله يا غال؟ اخبارك ايه؟ بالصحة والسلامة يا باشا، اخبارك انت عامل ايه؟ يا رب يا رب الله يخليك يا باشا، وربنا يوعدك كده حماده ان شاء الله انت والجماعه كلهم باذن الله يا رب، تيجي انت والحاج والحاجه والجماعه كلهم. قول يا بطولة قاعد ما خلاص ده خلاص بقى هتنزل الكلام. ده جاي بقى على رأي ابو عز، السنتين كلهم جاي يعوضهم، جاي يعوضهم فيك. سعيد لك كتير والله يا صاحبي، ربنا يوسع عليك يا رب ويرزقك ويرزقك يا رب ان شاء الله. ماشي انا سامعك ماشي يا غالي. سامعك. هو الشبكة اللي عامل صح. ماشي يا غالي. هو عشان العيد بقى انا وقت ابو كمال عامل ايه يا حاج؟ كل سنة وانتم طيبين. عيد سعيد. عامل ايه يا ابو كمال؟ اخبارك ايه؟ بتاع السنة اللي فاتت بس